عالمنا اليوم مترابط، ما يحدث في بقعة ما يؤثر على الجميع. هذا الارتباط يظهر بشكل كبير في عصرنا الحالي مع انتشار العولمة. صحيح أن العولمة جلبت معها فوائد عديدة، لكنها في نفس الوقت جعلت العالم أكثر عرضة للأزمات المالية. أزمة عام 2008 ووباء كورونا خير دليل على ذلك. لقد أثرت هذه الأزمات على اقتصاد العالم أجمع، بما في ذلك العالم الإسلامي، وكشفت عن نقاط ضعف في الأنظمة المالية التقليدية، وأبرزت الحاجة إلى بدائل أخلاقية ومستدامة. هذه التحديات فرصة للمجتمع المسلم لإعادة النظر في مبادئ التمويل الإسلامي واستكشاف قدرتها على مواجهة المشكلات الاقتصادية المعاصرة. التمويل الإسلامي بتأكيده على السلوك الأخلاقي والعدالة الاجتماعية وتقاسم المخاطر يقدم بديلاً مقنعاً للأنظمة المالية التقليدية. سنناقش في هذه الحلقة تأثير الأزمات المالية العالمية على العالم الإسلامي، وكيف يمكن للفقه الإسلامي أن يوفر التوجيه والحلول. سنتناول التحديات والفرص التي تقدمها هذه الأزمات، وسنناقش توصيات عملية لتعزيز المؤسسات والممارسات المالية الإسلامية. الهدف هو التعامل مع هذه الأوقات الصعبة بثبات، والخروج منها أقوى، وبناء نظام مالي أكثر عدلاً وإنصافاً للجميع. الأزمات المالية ليست ظاهراً جديدة، فقد شهدت الاقتصادات عبر التاريخ فترات من الازدهار والكساد، سببها في الغالب مزيج من العوامل مثل المضاربة المفرطة وإلغاء القيود ومستويات الديون غير المستدامة. ما يميز الأزمات المالية الحديثة هو انتشارها العالمي وسرعة انتقالها، ويعود ذلك إلى حد كبير إلى ترابط النظام المالي العالمي. أزمة عام 2008 التي أشعلتها أزمة الرهن العقاري في الولايات المتحدة سرعان ما تصاعدت لتصبح ركوداً عالمياً. أدت الأزمة إلى إفلاس البنوك وفقدان هائل للوظائف وانخفاض حاد في النشاط الاقتصادي في جميع أنحاء العالم. وبالمثل فإن جائحة كورونا، على الرغم من كونها أزمة صحية في المقام الأول، إلا أن لها تداعيات اقتصادية وخيمة، حيث عطلت سلاسل التوريد وأجبرت الشركات على الإغلاق، وتسببت في بطالة واسعة النطاق. لقد سلطت هذه الأزمات الضوء على ترابط الاقتصاد العالمي وأهمية وجود أطر تنظيمية قوية وإدارة مخاطر وممارسات مالية أخلاقية، كما كشفت عن قصور الأنظمة المالية التقليدية التي غالباً ما تعطي الأولوية لتعظيم الربح على المسؤولية الاجتماعية. يتيح العالم الإسلامي، على الرغم من أنه ليس بمنأى عن هذه الصدمات العالمية، فرصة فريدة للاستفادة من مبادئ التمويل الإسلامي للتخفيف من الآثار السلبية لمثل هذه الأزمات، وبناء نظام مالي أكثر مرونة وعدالة، مستنداً إلى قيم الشريعة الإسلامية التي تدعو إلى العدالة والإنصاف في المعاملات المالية. يستند التمويل الإسلامي إلى مبادئ الشريعة الإسلامية، ويحظر ممارسات مثل الفائدة والمضاربة المفرطة والاستثمارات في الصناعات التي تعتبر ضارة أو غير أخلاقية. يؤكد على تقاسم الربح والخسارة والتمويل المدعوم بالأصول والاستثمارات التي تعزز الصالح العام. في أعقاب أزمة العام 2008 كان هناك اهتمام متزايد بالتمويل الإسلامي كبديل محتمل للتمويل التقليدي. كان ينظر إلى إطاره الأخلاقي وتأكيده على تقاسم المخاطر على أنهما عوامل كان من الممكن أن تخفف من حدة الأزمة. ومع ذلك واجهت صناعة التمويل الإسلامي أيضاً تحديات. كان أحد التحديات الرئيسية هو الحاجة إلى مزيد من التوحيد والمواءمة لمنتجات وخدمات التمويل الإسلامي عبر الولايات القضائية المختلفة. كان التحدي الآخر هو نقص الوعي بالتمويل الإسلامي وفهمه بين عامة الناس. على الرغم من هذه التحديات، أتاحت الأزمات فرصة لصناعة التمويل الإسلامي لإثبات قدرتها على الصمود وقدرتها على المساهمة في نظام مالي عالمي أكثر استقراراً وعدلاً. كما سلطت الضوء على الحاجة إلى ابتكار وتكييف مستمرين لتلبية الاحتياجات المتطورة
للاقتصاد العالمي. من المبادئ الأساسية للتمويل الإسلامي هو تحريم الربا، ويشير إلى فرض أو دفع الفائدة. تعتبر الربا استغلاليا وظالمة، لأن تسمح للمقرضين بالاستفادة من حاجة المقترض دون المشاركة في المخاطرة. سلطت الأزمة المالية العالمية الضوء على مخاطر الديون المفرطة ودور الإقراض القائم على الفائدة في تأجيج فقاعات الأصول. في المقابل، يشجع التمويل الإسلامي آليات تمويل بديلة قائمة على تقاسم الأرباح والخسائر. تعمل هذه الآليات على موائمة مصالح المقرض والمقترض، مما يعزز نظاماً مالياً أكثر عدلاً واستدامة. ومع ذلك، فإن تنفيذ هذه البدائل في نظام مالي حديث يطرح تحديات عملية. على سبيل المثال، يتطلب هيكلة ترتيبات تقاسم الأرباح والخسائر أدوات متطورة لتقييم المخاطر وإدارتها. بالإضافة إلى ذلك، هناك حاجة إلى زيادة الوعي بهذه البدائل وفهمها بين كل من المستثمرين والشركات. إن التمسك بالمبادئ الإسلامية في التمويل ليس فقط واجباً دينياً، بل هو أيضاً طريق لتحقيق العدالة الاجتماعية والاقتصادية. علينا جميعاً أن نعمل معاً لنشر الوعي وتطبيق هذه المبادئ في حياتنا اليومية لتحقيق نظام مالي أكثر استدامة وأخلاقية.